السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ مرحبا بكم في فيديو جديد عاوتاني. شكرا الدراري بزاف بزاف على الفيديو القديم، على التفاعل ديالكم. الفيديو زعما مشى مزيان، حتى الارقام فيه زوينين. بنادم كان تيكمل الفيديو، واخا انا ما ظنيتش بلي زعما ديك الساعة كاملة غيكون كتفرج فيها الواحد حتى الاخر، ولكن هادشي عجبني بزاف، داكشي علاش نعاودو نديرو الكماله. تما تيكون داكشي زين، تما ما كاين غير زيد المعلومات حتى الطيب. شنو هادشي؟ alors ديك الخطرة درنا 7:30، نعاودو نفس التوقيت. انا حضرت الهبطه كاملة ما نكذبش عليكم، ولكن طلع من بعد فاش دار، المهم حدو 5، انا 5، 5:30 بس. دابا درت عاوتاني 7:30 باش نشوف، حيت انا ما نخدمش بالليل بزاف، ماشي بزاف، ولكن ديما ما نخدمش زعما من مورا ال lunch ديال المراكنه، ما تنخدمش فيها اصلا. كنخدم من 2:30 ل5، ل5:30 كاع ال max الا كنت ما المهم 5، ل5:30، حتى ل5:30. alors نشوفو كيف ديما عندك هنا واحد شوية يعني عمر ضرب لك ستوبات طلع. حنا بينا نشوفو ال volume profile، نحاولو نقراو كيفاش هو داير، كيفاش داير. يعني فاش كان خاوي كيجي كيعمر لك هنا شوية وكيطلع، كيعمر شوية وكيطلع. alors هنا في سكن بزاف، كان تيبان لينا 21,000 ال POC، 15,000، 14,000. كنجيو لهنا كنلقاو شوية هنا عاوتاني ناقص كاع تقريبا بحال هاد اللواد. هنا باقي كنشوفو 5000، 7000، 3000، 4000، mais هنايا باقي كنشوفو 1800، 383. اول حاجة une fois مثلا نقولو طلق، انت دابا جيتي مع 7:30، كتشوف هاد زعما باقي هادو باقي كيلعب، automatiquement ما تسناش ال marché غيوصل لك لهنايا ويعلق. شد هادي قاعده، الا كتكون عندك واحد tendance، الا عندك tendance سوا هابطة ولا طالعه ومخلي لك بحال هكا، ما تسناهاش تكون، فهمتي؟ دوك الافكار القدام ديال راه غيوصل لك لهنا راه غادي يجري حيت هنا ما مسوقيش، لا، هادي كانت، حاليا ما بقاتش. يعني بعض الدراري اللي مازال كيخدموا على هذا ال plan هذا، ولكن رد البال معاه بزاف. راه une fois كيوصل لك لهنايا راه غادي bien sûr غادي هيرانجي فيه واحد شوية عاد يطلع، ما غيمشيش لك النيشان. يلاه الا كسيرا هو هنايا ياك وكسيرا لك حتى هنايا، هي فين بيمشي هو فين؟ لا، راه انا خصني نعمر شنو عندي، خصني نشوف شنو كاين، نجلس فين نسكن. donc حاليا حنا باقيين في ال POC، حنا كنخدمو خدامين في ال POC، كنشوفو ال POC اشنو كيدير. alors دابا انا عندي range، ال range عندك من 32 تقريبا نقولوا حتى ل 25 هكذا. donc عندك من 32 اللي هو هذا ل 25، غيخرج لك من فوق 32، غيعمر لك هنا، يبدا يعمر لك في هاد ال hit هذا، غيسكن هنا، يقدر يبقى عاوتاني كيلعب لك هنايا عاوتاني. من فوق عاوتاني عندك من هنا عندك عامر شوية، نحسبوها من 35، سير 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 سير، فين عندك عامر هنا نحسبوها حتى 40. هنا عاوتاني عندك غادي نحسبو range اخر من 35 40. كنشوفو حنا هاد الخويات هادو اللي تيكونوا بحال هكذا، une fois تبان لك شي طليعة طالعه انوليا، زيد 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 عاوتاني. هنا عاوتاني عندك ها هي ما عندك من 42، يعني 45 عندك ناقصه حتى ل 48، هيدو هذا يعني تقريبا من 42 عاوتاني عندك حتى ل 48. هذا range. دابا انت حاليا شوف انت في ال marché كتخدم داكشي اللي كتشوفو عينك ياك. ولكن ديما ندير واحد probabilité، واحد الفكرة مسبقة بعدا على السوق شنو عندك انت دابا. انت ندير pause باش اسمع لي في هذا ال plan هذا. دابا انت حاليا خدام، انت دابا حنا نديرو بحال هكا خدام. دابا انت حليتي 35، جاي حال ال DOM ديالك، كتفرج فيه، كدير observation، باغي trade. الا كنتي في ال démo تتقصر، انت ما تندويش معاك، سير اخويا قصر تعلم، ما عندي ما نقول. كنهضر مع الدراري اللي ضاربين الاوقات وباقي عندهم ال décalage، سواء في ال point d'entrée او لا باقي كيزرب عليه ال FOMO. المهم شي حاجة بحال هكذا، سواء يكون عندك ال test، خدام في ال test اولا في ال compte réel ديالك. انا خدام، انا voilà دابا انا ال prix عندي انا في 30، OK، ولكن انا كيخصني نضرب اشنو عندي دابا. انا الله جيت ما كنتش من قبل، طلع لي ال volume profile، انا كنشوفها voilà لتحت عندي، هبط ليا هنا، راه معمر ليا هنا شوية ال marché. شنو دار؟ donc راه هبط ودابا طالع. واش غادي يكون عندي، واش غادي يهبط وغيطلع ي correcter غير هنايا وغيعاود يهبط ليا؟ واش غادي يكمل الفوق؟ واش غياخد؟ alors انا كنحدد les niveaux اللي عندي اصلا. alors باش غادي نقدر نحددو، كنحدد بال range. انا ما نقولكش شوف لي ال volume profile او غادي تخدم انت بال volume profile. حنا دابا ال volume profile عندنا واحد l'outil فيهم الارقام، كنعرف شنو هما البلايص اللي تريدا فيه، اللي سكن فيه، اللي دار فيه بزاف ديال الحوايج. انا كنحدد، انا مازال ما درت والو، غير كنحدد وغادي نشوف la réaction في هذاك البلايص اللي انا حددت، اشنو غيقدر يدير معاهم. هنا عندك دابا كاين فرصة ال range، انا نتسنى يعني من 32 ل 25، OK، خرج ليا، غادي نعاود عاوتاني نتسنى ثاني كي قلت لكم من تقريبا عاوتاني من 35 حتى ل 40، حيت انا عندي هنا الخوا، يعني ب l'expérience ديالي وداكشي اللي كيوقع دائما كيجي لي هنا غادي يسكن لي هنايا. alors انا باش ما نتقوى، باش ولا نبقى نقلب مثلا على ال sell على اساس راه غادي يهبط ليا حيت عندي tendance baissière، هنا غادي نقدر نتقوى. خصو يدير ليا des conditions باش نقدر نمشي انا معاه. انا كنمشي معاه في الطريق ديالو هو، انا ما غاديش نتبع ال marché على كانتي انايا، mais كنحط واحد probabilité اللي ممكن يوقعوا، mais الا وقعوا غادي نتريدوهم facile، ما غاديش نبقى نتكنزز مع ال marché او لا شنو دار وشنو فعل، لا غنخدم مرتاح. une fois كتكون حاط واحد probabilité، غير ما تخيلهاش، كنقول لك الا دار ليا A B C غادي ندخل معاه مرتاح، صافي. هادشي اللي كاين. بالنسبة لي هذا شوية ثقيل، نشوفو نديرو 300 كاع. donc حنا دابا حنا في ال high، انا هنا كنتسنى يطرطق ليا ويطرطق تكون طلعه صحية، حيت هنا دابا في ال high ممكن يدير لك ال fake، يقدر يطلع بام حتى لهنا ويعاود يرجع لك. زيد زيد اشنو غادي دير، زيد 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 زيد. donc الا بيتو انا يرجع مزيان خصو يهبط ليا واحد لابطه تكون مزيانه صحية، عاد نقدر ندخل معاه انا sell، عاد نهبط معاه، فهمتيني؟ ما غاديش ندخل معاه من الدقة الاولى، اولا تبان لك بحال هكا 148 غادي تفرح، non، حيت مازال ما عرفش. voilà دابا ها هو طلع لي هنا واحد الطلعة صحية صغيرة، donc هنا خاصني نحط automatiquement باللي راه ممكن هاي casser هذا الفوق، يعني هذيك الطلعة الصحية راه صافي عطاتك واحد ال signal que حيت مازال ما عارف انت، حيت انت عندك tendance كانت baissière ودابا راه كيطلع كيقلب، alors seller راه باقي مقاتلين على les positions ديالهم باش يهبطوا السوق. mais دابا كنشوفو، دابا ولينا كنشوفو les sellers كيتكنزو، ها هي عاوتاني طلعه صحية، واخا ما كملاتش بديك la force مزيان، ولكن انما راه تعطيك، يعني هما اللي حاكمين السوق، باقي les buyers حاليا راه هما اللي ضاربين لك السوق. voilà donc دابا حنا هو دابا حنا كاسالينا هاد اللعيبة هادي. عندك هنا غيعمر شوية، donc ال range اللي فوق منه غادي نتسناه من 35، فهمتي؟ الحمد لله، الحمد لله. 35 عطاك فيها 6. OK، ça marche، ماشي مشكل. Mais راه خرج ليا، يعني هنا راه صافي، هنا دابا انا راه خرج ليا. حنا دابا دخلنا ل 35. زيد، هادشي اللي بغينا، هادشي اللي بغيت نشوف دابا انا. دابا انايا هادشي هو اللي انا باغي. انا حاط هنا، ما غاديش تسنى يدير لك شي لعبه ولا غيجري لك، لا راه غيعمر باينه. شوف بالي عارف من هنايا راه ناوي على الخزيت، يعني غادي نعمر لك هنايا، راه ما غاديش نكسيري لك هادشي، راه والله ما شايفو. انا كنحلف لك باش نبروفي لك، زعما تيق ولا كاع تيق، mais راه ما شايفوش، ما غاديش نجي نكتب عليه. هنا عندك 40، donc هنا في الفوق 40 عاوتاني راه باقي عندك الخوا هنايا. Donc حنا دابا غادي مزيان. واحد ال plan، صبر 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 صبر، ها تفكرت هذه اللي خويا كنت حطيت واحد ال setup، عرفتي جات فوق الوقيته ديالها. المهم بلا ملي نكمل الفيديو راه غادي يستافد. هيا هادي عاوتاني تقدر تخدمها. كنت حطيت واحد ال setup في الانستغرام، ولكن ما ترياكتاتش كيف ما خصها تكون، يعني بنادم ماشي intéressé ليها، donc داكشي علاش ما بقيتش مازال مسوق لها. كان عندي واحد الفيديو ديال ال setup خدمتها، ولكن حيت ما زعما بنادم ماشي intéressé، ما صافي انا ما غاديش نقدر نبزز شي حاجة على بنادم. انا كنمشي مع الناس، يعني اللي بغى انا معاك، فهمتيني؟ كنتي محتاج راه ها هي، ما كنتيش ما جوج، ما يمكنش دير فيديو جوج على ثلاثة و 1000 ما مسوقيش. داكشي علاش كنقول لك اودي تبع في الانستغرام، راه كنحط شي لعيبات ممكن تستافد منهم. كان عندنا ال range اللي هو هذا، نقدروا نحسبوه من 25 حتى عندنا هاد الضريبة كبيرة. OK، المهم انا راه ما تنتسوقش، شوف انا ما تنتسوقش لهاد الضرابي اللي كبار وداكشي، انا كنشوف غير الارقام، غير كان probabilité راه ممكن يكون حد هنا ال range، حد هنا غير واحد عين ميزانك، فهمتي، في هاد القضية. ولكن انا راه كنتسنى حتى كيوصل ليه عاد كنعرف شنو نقدر ندخل. غير كنحدد، غير كنبغي كنحدد les niveaux باش نقدر نخدم عليهم مرتاح، باش ما نبقاش نقلب على buy sell في اي niveau باش ما نتقوالباش. Alors ال setup عندك من 32 ل 25، c'est bon. شي وحدين قالوا لي راه ال setup بحال انا نحسبها بحال القضية ديال ال market theory ديال زياد، حيت فاش شفتها تقريبا بانت ليا هي هذيك، ماشي المهم قريبه ليها، ولكن غادي ننسبوها لل market. انا حيت كنت لاحظتها بزاف وكنت كنخدمها الصراحة، كانت كتعطي مزيان، ولكن المهم دوز الحوايج اخرين كتنساو. Donc غنعطيك هاد ال setup هادي تقدر تخدمها، نحسبوها market theory ديال زياد، فهمتيني؟ باش ما donc عندك هنا range، واخا حيت غير هو les market theory ديال زياد كتخدم في ال chart، فهمتيني؟ يعني كيكون عندك واحد ال volume profile يعني les total les global كيطلع الفوق كيروتيسي، donc يقدر يدي لك الوقت بزاف وكتسنى، ولكن راه كتعطي الدراري خدامين بها زي الفل، خدامين بها تيجيبوا les tests، خدامين بالريال وبو تبارك الله عليه. راه المهم اللي ما عرفش زياد راه مول la chaîne ديال البوك ماب، خونا الجزائري ناضي. انا هادي كنت déjà شايفها ولكن كتعاود، ولكن فاش قال لي بنادم راه هذيك راه بحال ديال market theory، قلت لا راه في الاول كنت كنقول لا راه ماشي بحال هكاك حيت هما كيخدموا volume profile، ولكن فاش جيت نشوف انا كنخدم بال range، فهمتيني؟ انا كنخدم ما بين range وما عرفتش تقدر تكون هي تقدر ما تكونش هي، mais انا غادي ننسبها ليه. حنا دابا خرج لينا من هاد البلاصة هادي ياك، ال range اللي ديالنا دابا. شوف معايا ال volume profile الله يرحم الوالدين، عندك هنا ال high وعندك الوسط اللي هو ال POC 30 وعندك ال low، نديرو هذا يعني نديرو هكا، نديرو ال high ونديرو الوسط ونديرو ال low. انت bien sûr ما يمكنش تدخل هنا buy وغادي تحط stop هنا. يعني راه ما يمكنش. ثاني حاجه، ما يمكنش ال probabilité من هنا نحط ليه هنا ال limite من هنايا ويجي ياخذها، يقدر ما غيرجعش لك. mais انا غير كان غادي حددت هاد les zones حيت ممكن يحدو 34، حيت راه حتى انا راه عندي شوية ديال ال range، فهمتيني؟ donc حنا انا دابا غير هكا جاتني فكرة على هاد ال range، وكنت déjà حطيتها في الانستغرام وغادي نحاولوا نشرحها. شديتيها مزيان، ما شديتيهاش الله يستر. donc خرج ليا كنعمرو هنايا، ها هو دابا تيعمر لي هنايا. انا تلفان في point d'entrée ديالي، فهمتيني؟ تلفان. عندك range، صبر كاع نشرح لك الفكره. عندك range هو هذا مربع، عندك range ياك، تنلعبو بام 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 بام، خرج ليا كنعمرو في هاد ال range اخر بحال هكذا اللي كيدير بام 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 بام. غنتسنى في هنايا تكون عندك ثلاثة ديال الدخلات، يا ال high ديالو يا الوسط يا ال low. يعني ممكن يجي يضرب هنا، تعطيك شي exhaustion، تعطيك شي توشيه absorption agressive، بالراق غادي يطلع لك، يرجع لك ثاني لهاد ال niveau هذا ديالك. sinon يقدر كاع يضرب عاوتاني هنا ويطلع لفوق. ممكن يجي يطلع هنا شويه، يهبط لك الوسط عاوتاني، يجمع شنو عنده، عاد يقدر يطلع. sinon يقدر يجي حتى لل low هنايا عاد غادي يطلع. sinon يقدر يجي يضرب لك stop ديالك وغادي تمشي تخور ديك الساعة انت وال test ديالك. donc عندك اربعة الاحتمالات. حنا نحاولوا نشوف الا رجع ل 32 وعطى ليا في ال high، يعني شي حاجة مزيانه في هاد les niveaux، سواء 32 او لا الوسط 30 او لا 25 او لا شي تويشيه، نحاولوا ندخلوا معاه ال buy وغادي نفيزيو على 40، فهمتي؟ حتى 40 هي فين نرجع. mais باش ما تخربقش سير معايا انت في ال volume profile باللي حنا راه كنعمرو دابا هاد ال zone هادي، فهمتيني؟ حنا دابا راه كنعمرو هاد ال zone، donc كانت خاوية دابا كنعمروها. donc هذيك التفرفيره اللي تفرفر راه ما كايناش. alors هي هبطه، حنا بدينا كنهبطو هبطه مزيان. وممكن يعني عاوتاني واحد probabilité واحدة اخرى اللي ممكن يكون هذا كامله، هاد الطلعة هادي كاملة كانت retest ومن بعد راه غادي يهبط لك. donc في كلا الحالتين شدات لك الدخلاز ديالك زوينة وخديتي البركة ديالك راه مزيان، خسرتي راه c'est bon، داكشي اللي قريتي راه ما كانش مزيان. alors هو تيهبط، يعني هبط مزيان، راه هو ما راه داير لي 300 حيت مزربو شوية، داكشي علاش كتجي كيبان لك الفيديو شوية زعما الدم كيبان لك شوية كيفلفل. alors هو رجع لك غير 35، يعني ال range ديال قبيلة، يعني ال range الجديد اللي كنا تراسينا حيت ممكن ما يرجعش ليه، فهمتيني؟ يقدر ما يرجعش ليه على حسب. حنا دابا حنا غير واحد كنحطو des probabilités وكنتسناو يدير لنا داكشي اللي بغينا نشوف. donc 35 هو voilà، يعني يقدر بنادم يجي يدخل هنا buy على اساس ويتفيكا. انا عندك واحد sinon زاد دخل ليا لهاد ال range هذا، دابا هو ال range اللي كان قبل من هذا، ممكن عطى لك واحد هنا. يعني خدمنا على هاد ال range هذا اللي كان هنايا. خدمنا على هاد ال range اللي كان هنا، حنا غادي نحاولو نشوفو ولا دخل ليا لهاد ال range اللي كبير الجهة ديال البوم. 3 هاريك خربق جوج دخلات درت لي stop كبير بزاف. donc انا دخلت معاه في ال high، دخلت في ال high ديال ال range اللي قديم. donc انا شنو كنتسنى منه؟ كنتسنى منه يضرب ليا ياكسيليري باش نقدر نخرج الاولى في 35. الا ما ضرب داك stop. donc هنا مزيانه، هادي مزيانه، 300 مزيانه، موت مزيانه بحال هكذا. donc كي قلت لك كيكون range يعني vrai range، ماشي غير دايز، يعني range كيطلع تيعمر شي شوية هنايا. كيرجع. يقدر يضرب لك ال high ويطلع، يقدر يضرب لك الوسط ويطلع، يعني حتى 30، ويقدر يضرب لك اش كيقولوا لي low عادي يقدر يطلع. donc على فهمتيني، على قرايتك انت ديك الساعة كتشوف. alors هنا عاوتاني كنفيزيو 40. parfois راه غادي يجمع لك stop كيف ما درتي الا ما قديتيش ال range مزيان. بحال دابا انا فين دخلت هنايا قبيلة ديال هاد ال range الصغيور ما كانش متوفر، mais دابا انا راه خرجت على ال concept ديالي. دابا راه دخلنا عاوتاني في واحد ال setup اللي خارج التغطيه، فهمتيني، خرجت انا على ال concept ديالي. mais المهم الا كانت الاستفادة فيها ولا شي لعبه راه غادي تكون مزيانه. donc حنا غاديين بخير، مرتاحين، بخير وعلى خير. هذا راه كتسيكوريزي لتحت من هاد ال range، يعني البدو ديال ال range. هايا mais حاليا pour l'instant لي مهم هادشي اللي بغيت انا نشرحو راه شرحتو، que راه ما غاديش يجري لك، غيعمر لك هاد les zones هادو. زائد زد هاد ال setup هادي الا كانت غادي تخدم لك راه موت مزيان. هادشي زين. اللي بغيت انا نشوف هو هما هادو يكونوا كيضربوا مزيان وما تيهبطش السوق. واخا les buy راه واخا هكا كطلع عادي ديك الصحية راه ماشي هي هذيك، mais ça marche، فهمتيني، ça marche، ça se passe، حيت كيضربوا، حيت فهمتيني. المهم ما تيخليوليش les gaps، حيت une fois يبقى يخلي لك هنا في les gaps في les buyers القضية حماضت. اي stop مشى اي من 250. اش الطمع اش كيدير؟ اي تزقلت من الموت، اي تزقلت. تزقلت من الموت، ما عليناش. alors bien sûr غادي يعمر لك هنايا. هادو هما الاغلاط اللي ممكن طيح فيهم، هي كتبقى تدخل buy sell buy sell buy sell وراها كيعمر هنايا، وهي فاش كتقوى. donc فاش كنحط انا واحد ال probabilité قبل ممكن تزيد تاكل مزيان معاه في 35، فاش دخل رجع فيكا شوية لتحت، رجع كتزيد تدخل معاه buy في 35 فين كان زقل ليا stop، غادي تدخل معاه مثلا buy. مثلا نجي ندخل هنا معاه buy وغادي نحط stop ديالي تحت من 35. شقاس لك stop ديالك راه يعني بالصحة والراحة. خرجك وطلع، عاود معاه ندخل معاه 35. طلع اللي كنبغي نشوف انا هنا حاليا راه مازال ما كايناش مزيان، مازال ما داكشي اللي بغيت نشوفو انا راه واخا هكاك راه ماشي هو هذاك، حيت خصو يعطيك واحد الطلعة اللي كتكون مزيان. alors هاد الهبطه وهاد الطلعة هادي راه كتكون عندها واحد السمية، فاش كيكونوا كيهبطوا بجوج في دقه واحدة وكيطلعوا بجوج في دقه واحدة، تيكون مثلا هابطين وما عندكش les gaps، ما تيخليش لك les gaps لا من هاد الجهة ديال les sellers لا من هاد الجهة ديال les buyers. المهم حتى هي كتخدم بطريقة واحدة اخرى فاش المهم ما غاديش ندخل معاك في ال détail بزاف. une fois كتبقى تشوف الارقام تيكونوا بجوجهم في نفس المهم معمرين ال bid وال ask، ما تيخليش لك les gaps، عرف راه هذاك راه غيكون عندك range او la correction، غادي ديرها في بالك. ال tendance خصها تكون بحال هكذا، بحال هكذا هكذا. mais الا خاصك ما تمسحش، الا كنتي كتمسح راه ما غاديش تعرف. mais فاش كيكون عندك بحال هكذا يعمر لك مثلا بجوجهم في دقه واحدة، الا كان كيهبط بحال هكذا مثلا راه كتكون correction، كيهبط correction، وحتى الطلعة راه خصو مثلا دابا بغيتو يطلع خصو يخلي ليا les gaps، ما يبقاش يدير ليا بحال هكذا، ما يضربش ليا. بحال دابا هنا مثلا انا gap gap خصو يبقاو يعمرو بزاف. سير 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 سير. donc هادشي كامل correction، فهمتي، كلشي هادشي correction اللي ممكن يعاود يرجع لك ثاني. oui هي لا 300 صافي خرجت. donc عمرنا معاه، طلعنا معاه، غادي نعمرو عاوتاني suppose نفس الحاجة عاوتاني. عندك 42 حتى لاش، حتى تقريبا فين عندك شي prix كبير ديالنا نقولو 47. يعني عاوتاني من 42 غادي من 42 ل 47 ولا 48 بحال هكداك. اشنو غيدير لينا؟ غيسكن لينا. انا زدت لك setup وحده اخرى، تسناه عاوتاني يرجع لك يدخل لك لهنا. يعني الا خرج لك فين قلنا حددنا قبيلة 35 و 40، يطلع يرجع لك عندك ثاني ثلاثة دخلات، عندك 40، عندك 38، عندك 35 تاخذ معها buy. يعني donc soit تاخذ هنا ولا ضرب لك stop دخلها معاه هنايا. sinon الا كانت عندك قرايه زعما مزيانه وغادي تعرف غادي تشد شي exhaustion، غادي تشد شي absorption passive مزيانه، غادي تقدر تدخل مرتاح، غادي تدخل غادي تخرج غادي تمشي معاه ال high. ما كاينش 100%، mais غير هادي زعما تقدر تعاونك، حيت حاليا دابا داكشي اللي بغيت انا نشوفو راه ما كاينش ليا، باش ما نكذبش عليكم. يعني هذيك طلع لي، هاد طلع لي كانت تطلع ليا بالمقلوب، كانت تطلع ليا هو معمر بزاف. حاجة اللي كتعاوني هي فاش كان كيهبط معمر معاه ال bid، فهمتيني، ما تيخليش بزاف ديال les gaps في ال bid. هادي معاوناني على اساس correction نقدر نشد معاه نعاود معاه ال buy. فاش كيطلع راه كيخلي ليا les gaps، حنا نشوفو هنايا غادي يخلي لك les gaps. donc كاينه واحد شوية ديال tendance haussière، يعني بدينا كنشوفو في ال highlight. داكشي علاش غادي تزعمني انايا ندير ندخل معاه buy. sinon ما كانش كيخلي ليا les gaps غادي نعرف غير correction، يعني correction غادي يعاود غادي يهبط. فالهبطه اللي غادي نهبط اللي انا باغي نتسنى هي ديك الهبطه absorption صحيه، يعني يكونوا نوامر صغار. حاليا اشنو اللي كيدير؟ انا الصراحة هادو ديال الليل راه تيخربقني واحد شويه، ماشي بحال ديال النهار. بعض المرات absorption صحية كتكون بحال هكا تقريبا، وهادو كتبان لك بحال هكا العذاب. ولكن حاليا داكشي دابا اللي شفت كنشوف بلي absorption كيطلعوا بنوامر كبار ولكن مقادين متقاربين، يعني 300 200 300 200 170 150 متقاربين. alors هادي كنقدر نسبها في الصحيه، يعني ما يكونوش عندي ما يكونوش مديكالين. دابا بحال هكذا مثلا، هكذا ما داكشي ماشي هو هذاك، donc ممكن تكون صدقات ليا، فهمتي، في ال buy. mais انا كنبغي نشوف هذيك الطلعة تكون مزيانه، ومن بعد يدير ديك الساعة stop ديالو ولا شي bloc بحال هكذا كيبلوكيو ويعاود ثاني يكمل. ولكن بزاف بزاف انا نبغي نشوف ال seller معذبين، يعني نبقى نشوف واحد النوامر كبار وما تيهبطوش، surtout الا كانوا كيهبطوا، كانوا هابطين بنوامر صغار وواحد شوية بدينا كنشوفوهم كيهبطوا، ولكن عمرهم ما تيوصلوا، ديما تيدير بحال هكا ال marché، فهمتيني. donc فاش كيدير بحال هكا راه هي هاد القضية هادي. donc الا مشيتي لل chart غادي تبان لك الطلعة دايرة بحال هكذا، فهمتي، ماشي طلعه بحال هكذا، ما تطلعش النيشان. شنو اخر بان لي؟ يمكن طولت عليكم، يعني درنا واحد نقدر نقول لك révision، شي حوايج واحد اخرين، زدت setup. يعني حتى هادي راه كي قلت لك تخدم هادي درتها، هادي الكماله نقدر نقول لك خدمة ديال ال range، فهمتيني، كتفيزي ليا ال range من ال départ، كتعرف اشنو عندك، فين هو عندك ال range، بحال قلتي كت identifier واحد ال range جديد اللي عندك واحد probabilité que راه غادي يوقف فيها ولا شي لعبه بحال هكذا وغادي يخدم. عاوتاني هي 42، voilà هو تكاسا فين حددنا حتى ل 47 ولا 48. هنا علاش ما غاديش نحدد هذا؟ حيت هذا عندك، فهمتي، كيبان لك بحال هكذا، يعني كاين واحد الجبيل، donc ممكن هنا هو الاولى، فهمتيني، هذا هو الاولى. donc 42 غنتسنى مثلا يجي يدخل لك، مثلا يجي يدخل هنا في 40، 38، 35، وتعاود تدخل معاه buy. sinon قدري يشكع يعمر لك مثلا من 42 ل 48 او ل 47 او هنا ويكمل الطلوع ديالو، mais obligé ما غادي يعمر لك هاد الخويات هادو. donc علاش امتى تتعرف انت بلي راه غادي يعمر؟ فاش كيوقف عندك واحد ال bloc، كتشوف واحد ال bloc باللي عامر بزاف، فهمتيني، كتشوف واحد 600 700 800 باللي شوف انا راه ما غاديش نطلع دابا، واخا انا كنوهمك انت على اساس عندك الطلع، او لا كنوهمك عندك ال sell، كتشوف انا واحد exhaustion جوج ثلاثة كنوهمك، ولكن ما تنعرفش. بحال دابا هي دابا هادي هبطه مزيانه، هبطه صحية هادي. زائدة هي عاوتاني هبطه صحية. alors انا كنوهمك، شوف معايا هنا كنوهمك بلي هاي عندك ال sell، حيت انت مولف عندك بلي عندك واحد tendance كانت هابطه، donc انا كنوهمك بلي صافي هذا هو ال frein ديال ال marché، راه انا غادي ندخل ال sell، surtout الا كتشوف بحال هكا 200 ونص داكشي. mais دابا حنا تنعمر هاد الخوا اللي كان عندنا هنايا، حنا دابا تنعمرو فيه. donc bien sûr فاش غادي تجي تدخل هنا sell غادي يسمرك ال marché، تدخل sell مثلا غادي تحط تقول حكا غادي نتخبى من مورا هذا، واحد ال probabilité ديال 80% تقدر تمشي واحد 100 ناقص 114 113. donc نخويو المسائل، الا هبط معاك راه مزيان، فهمتي؟ لا هكا مشات معاك راه مرتاح بخير، فهمتي؟ صدقات راه top. mais اليوم غادي تصدق، mais غدا تيق بيا غادي تكات لك الطلوع. علاش؟ حيت انت دخلتي في البديه ديال العموريه، فهمتيني؟ فاش كتدخل في البداية ديال العموريه تيكون بحال هكذا، ما تنعرفش انا فين فرانه، فين يوقف، فين يحبس، فين ما عارفش. donc هناك عندك 44 تقريبا، عندك 42، 42 هو البداية ديال ال range. غنحط ليه مثلا لا 40 بزاف، نحط ليه في اخر رقم صغير اللي هي 25. 42 هو البداية ديال ال range فين ل 45. donc الا مشى هرس ل 45 انا معاه مزيان، حنا كن sécuriser في البلاصة. صار فين قلنا هنا 44، donc هنا راه كيخص تخرج تقريبا. mais فهمتي واحد probable بلي غادي نمشي ندخل معاه هنا نعمرو هاد الفوق هذا، الا مشى الراس غادي تكون مزيانه. تزقلت من الموت عاوتاني. سير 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 سير، voilà هادشي اللي بغينا نعمرو معاك. فين قلنا غادي نخرجو في 48 مثلا، 47 خصني نخرج حنا في 47. يلاه هي تخرج في 47، تخرج في الحيط. سير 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 سير. شفتي واحد الهبطه كيديرها لك صغيرة بلي صافي راه بغيت نهبط غادي ندير غادي نطلع. alors بحال هاد les manipulations تا هما كيخص ترد لهم شوية البال، فهمتيني؟ تحاول ترد لهم البال حيت كيبين لك بلي انا هنا فين غادي نهبط. كتدخل sell كيقيس لك stop، انا فين غادي نهبط كيقيس لك stop. ها انا عاوتاني كنعمر لك، شوف في 48 فهاد البلايص هادو اللي كيكونوا خاويين. انا غادي نسكن لك عاوتاني هنايا. alors عاوتاني نفس الحاجة تاني، نفس القراية، غادي نتسنى تاني هبط لك فين عندك. كي قلنا عندك 48، عندك 42، ال range ديالنا الاولاني عمرو نقدر ندخل معاه من ماشي من ال départ، يعني واحد جوج طلعات ولا طلعه الاولانية ولا ال retest، حيت قاس 42 هبط ل 45 رجع ثاني ال retest 42. غير ديك العموريه اللي كيعمرها نقدر ناخذ معاه وكن sécuriser في البلاصة كنمشي معاه. ما دارش ليا ديك الطلعات الصحية اللي خصني انايا، donc انا خدمت معاه الخدمة ديال ال range. هادي نقدر نحسبها خدمة ال range ولكن مع ال tendance، حيت كيدير لك بحال هكذا، فهمتيني؟ باش كيكون تي ranger طالع هو OK، ولكن راه تي ranger. alors غندخل معانا في دوك البلايص ديال ال range اللي كيكونوا خاويين غنعمرهم انايا معاه. غادي دي معاك هادي. كي قلنا سير اخويا دير ال replay ديالك وعاود وشوف وتفرج وخدم ال replay ديالك عندك ولا خدم ديال العشية وشوف. فاش كتكون دابا الحاجة اللي غادي تكون مزيانه que فهاديك المرة كنا كنشوفوا tendance اللي كيدقدق ليا ال marché، كيهبط هابط مزيان، كيعمر ليا، كيعطي ليا الارقام absorption صحية. alors هنايا لا، هنايا كنشوفوا تيخدم ليا بال passé بزاف، كيشد ليا les sellers عاد كنبقى ندقدق فيه، كيشد ليا les sellers عاد كندقدق فيه وكيعمر بزاف. يعني حتى الطلعات تيكونوا طلعات شوية. قوالبه فيهم، surtout كيعطيك ال sell بزاف. كنعطيك ال sell، كنبين لك ال sell، كنبين لك واحد الهبطه صغيرة باللي صافي بغيت نقلب وكنطلع عليك. حتى هذيك خص ترد مع البال. mais من احسن هادشي اللي كنقول لك قبل l'observation ديالك باش كنفهم الحوايج اللي كيكونوا عندي. الا تنكون عندي بحال هكذا مخربق شويه، غنخدم معاه، تنعرف بلي غادي نكون كنطلع معاه بحال هكذا. une fois الا كان طلع معاه بحال هكا، حدد لي ال range اللي خاوي، يخرج ليا من ال range اللي قبل منه، غادي يدخل ليا في ال range واحد اخرى، نعمر معاه، غنشد معاه ال low، ال high. مشى طلع مزيان فوق راه مزيان، ما شدش راه غادي ناكل معاه واحد 100، 150، 125. ثاني حاجه، جرب هاد ال setup اللي قلت لك، تقدر تنفعك، ممكن تنفعك. بحال مثلا قلنا من 35 حتى ل 40، خرجنا من 40 مشى لينا ل 48، غادي نتسنى عاوتاني يدخل ليا ل 40. يعني عندك 40، 38، 35 كامل غادي ناخذها buy. خرج ليا من 35، خرج ليا من 35، نعاود نتسنى الا دخل ليا ل 38، 40، نشد معاه ال sell على حسب شنو عندك في ال tendance، ولكن بالقرايه وبالتمعن. كنظن خدمت اليوم ال range بزاف وهادشي اللي كاين. نتلاقاو في فيديو الجاي عاوتاني، ولكن خصو يتحرك لهاد الفيديو عاوتاني باش نمشيو فرحانين وناشطين. Tchuss.